تعالي بقى نعمل معاك واجب حلو قوي. ايه؟ لو وقفت دي على 10 وصفرين هتاخدي الحاجه دي مجانا. جاهزه؟ اعملها ازاي؟ انا هقول لك بقى. ده بقى شفت اللي انت خدتيه كل ده؟ انا ممكن ادولك مجانا اصلا؟ بس بشرط ايه بقى؟ قولي توقفيها على 10 وصفرين. اعملها ازاي؟ هتدوسي كده اه لحد ما تيجي 10 وصفرين. وقفتها على 10 وصفرين هتاخدي اللي انت خدتيه كل ده مجانا. اوكي ايه رايك؟ تمام طب يلا يا باشا. ماشي. يلا. عايزه قوه، عايزه حاجه؟ لا انت هتدوسي بالزرار. ماشي. دوسي كده. ركزي بقى لحد ما تيجي 10 صفرين. كل اللي انت خدتيه ده ركزوا ركزوا. عندنا بصوا طول يا جماعه. تشتري ده دوسي يلا. انتوا رحتي فين؟ استنى اعيدها لك تاني. دوسي يعني يلا. اول ما تيجي 10 صفرين اه دوسي. اي حد يا جماعه بصوا طول يجي يشتري اي حاجه مجانا وتوقفها على 10 صفرين. وقفتها تاخدها مجانا يا باشا. انت رحت فين؟ انا سرحت صراحه اعيدها لك تاني. اخر محاوله. يلا. 10 هنا وصفرين هنا. يا ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا ما ايه ده؟ راحت فلوسك يا صابر. خلاص ماشي. ايه ده يا أنا لهوي. هدفع. دي خلاص. دي بصي يا هدفع مفيش اعاده. بس انا عامل لك خصم عشان خاطر الرقم مميز ده. انا عامل لك خصم. 99. قولي بقى للناس بقى اللي تتابعنا تيجي تتابعنا. قولوا لهم يجوا. طبعا ده كده بجد؟ كده. اه خلاص يجوا يعني. ايوه خلاص يا جماعه بمشاهدتها اهي. تيجوا يا باشا بصوا طول. بس رقم جامد اقسم بالله. باي باي. باي